مشاكل الحياة والصعوبات اللي كنواجهوها كل يوم ما دارت إلا باش تقوينا وترجعنا أكثر صلابة وقوة من الأول. دير في بالك بأن كل ما تلقيتي ضربات من هاد الحياة كل ما غتزاد قوة وتحمل وصبر، ومهما طال هاد الألم والحزن اللي كتعيش فيه غيجي واحد النهار اللي غيزول وغيولي مجرد ذكريات اللي غتذكرها وتبتسم للتفاهة ديالها، حيت هذيك الساعة غتكون وصلتي للهدف ديالك ونجحتي. وما ديرش بحال هذاك اللي حرق بيته بسبب حشرة كاينة فيه، بمعنى ما تكرهش حياتك كاملة بسبب شخص معين أو موقف معين أو مشكل واجهتيه. الحياة كبيرة وواسعة، ما تحصرش راسك في التفكير في تفاهة الأمور وتخليها تقتلك ببطء. عيش حياتك صديقي بسعادة وبأمل، وحتى إلا كان اليوم تعيس كن متأكد أن غدا غادي تشرق شمس الأمل وغادي تولي سعيد وغتنسيك كل الآلام اللي دوزتي في حياتك. الحياة غير لحظات، حاول تعيشها كيف ما باغي انت، ماشي كيف ما بغاو هما. نعس بكري وفيق بكري وما تسوق حتى الواحد، وحاول تستغل كل ثانية من وقتك بل من حياتك، حيت يمكن تندم عليها. وي غادي تحس واحد النهار بالتعب وغادي تبغي ترتاح، حيت عقلك واللاوعي ديالك كيوهموك باللي راك عييتي بصح وخاصك ترتاح، وكون متأكد باللي قلبك ما غاديش يخليك ترتاح حيت مازال ما وصلتوش، يعني ماشي وقت الراحة هذا. وحلفتو تتوصلوا للهدف اللي باغين، وكل نهار غتزيد خطوة، كل نهار تحدي جديد. اليوم حسن من البارح وغدا حسن من اليوم. كنشوف راسي بديت كنتحسن، تبدلت بزاف. واش هكا كنت؟ لا، ولكن هكا خصني نكون من شحال هادي. ما تخلي حتى حاجة تفشلك ولا توقف طريقك وانت غادي تحقق هدفك، وحاول تتخلص من اي حاجة تقدر تشوشك في طريقك، طريق النجاح كيف ما بغات تكون هاد الحاجة، حيت الحلم ديالك اهم من اي حاجة واهم من انك تكون مقيد بتفاهات. ثق في راسك، oui ثق في راسك، الثقة مهمة بزاف وبزاف لدرجة الجنون، لدرجة حتى حاجة ما تزعزعك. حفز راسك وما تسناش شي واحد يامن بيك ولا يعاونك. تكلم مع راسك وناقش مع راسك ودير واحد المونولوج غير انت وراسك، كون غير انت بوحدك، كافح وتقاتل ودير اي حاجة تقدر تقربك لهدفك ولو غير بشوية، وكن متأكد باللي لا هو ولا هي ولا هما كاملين غادي ينفعوك بشي حاجة من غير انت وشنو درتي انت باش توصل. غادي يدوزو عليك فترات صعيبة بزاف، oui غادي تطيح مرة وجوج وثلاثة وكتر، ولكن عمرك تستسلم. ما تكونش ضعيف، ما تكونش ضعيف، غادي تنجح، غادي تنجح، حيت الهدف ديالك الا رسمتيه بين عينيك صديقي وحطيتي الهدف ديالك في اللاوعي ديالك، غتعرف انه واحد النهار غادي تحقق هذاك الهدف. غادي تلقى اعداء، غادي تلقى محبطين في طريقك. طريق النجاح ما عمرها تكون دائما مفروشه بالورود، واحد النهار غتلقى الشوك والشوك بزاف وغتكون حافي، ولكن ملي غتوصل للهدف ديالك وغتقاتل غادي تنجح. هذا message ليك.